بعد ما شرحنا الفسيولوجي حقت الهارت، أنا كطالب طب إيش مطلوب مني؟ مطلوب مني أعرف الهارت ساوند عشان إذا سمعتها أعرف المشكلة، أحط differential diagnosis. تمام. فعشان زي كذا قسموا الهارت ساوند إلى أقسام. الأقسام هذه تعلمنا إذا كانت نورمال أبنورمال. تمام. وإن شاء الله في المقطع هذا يعني ببدأ بالنورمال. تمام. وبشرحها كويس يصير ما يصير في عندكم شو اسمه وش اسمه. بعدين نبدأ بالثانيات بالمقاطع الثانية إن شاء الله. طيب الهارت ساوند أول شيء كميجر ديفايدد. عندنا حاجة اسمها اناتومي هارت ساوند أو نورمال هارت ساوند. عندنا حاجة اسمها اد ساوند، وفي حاجة اسمها مرمر ساوند. طيب النورمال هارت ساوند أو الاناتومي هارت ساوند اللي هي تعتبر طبيعية ما فيها شيء. تمام. هي العمل الصحيح للقلب. تمام. فخلاص إذا سمعتها تقريبا أقول هذه خلاص إنه عندنا مشكلة، وإنه ما عندنا مشكلة في الهارت إن شاء الله. طيب تنقسم قسمين، اس واحد اس 2، ساوند واحد واس 2 اللي هو ساوند 2. طيب أنا ما شرحت لكم أول في الفسيولوجيكال حقة القلب اللي هنا. قلنا إنه في عندنا الدم ينتقل من الاتريوم تو ايش؟ تو الفنتريكل. صح؟ من الاتريوم تو الفنتريكل، او الاتريال تو الفنتريكل. تمام. حلو. ويحتاج الى ستيج عشان يصير فيه نقل للدم. تمام. الستيج هذه انا ابدا بالتحضير. تمام. بعدين ابدا بالضخ، بعدين ارجع ابدا بالتعبئه. حلو. يعني ابدا بالتحضير، اول شيء احضر، بعدين اضرب، بعدين اروح اسوي تعبئة وارجع اكمل نفس السايكل من اول وجديد. طيب انا الحين يوم اخذت الدم اللي هنا، اخذت الدم طالع من السبيرو انفيرو كافا الى اللفت او عفوا الرايت اتريوم، او اخذت الدم اللي هو من الفينز اللي هنا البلمونري فينز ودخلتها على اللفت اتريوم. تمام. حلو. احتاج انها تدخل في الفنتريكل عشان تصير كونتراكشن. طيب وانا الحين يوم دخلتها في الفنتريكل، طيب احتاج الفنتريكل كونتراكشن عشان يبدا يتوزع الدم. طيب ايش يسوي انا بعد ما دخلناها على الفنتريكل؟ تمام. الثنتين هنا اللي من المسارين هنا احتاج اني اقفلها. اقفل ليش الفالفات هذه؟ عشان الدم ما يرجع، عشان الدم ايش ما يرجع ويسبب لنا مشاكل وما ينضخ زين. فهنا ايش يسوي الفالفات هنا؟ تقفل. طيب صوت التكفيل هذا اللي هو للصمامات العلوية الترايكاسبيد والمايترال. تمام. اللي هو ترايكاسبيد هنا والمايترال هنا، زي صوت الباب. حلو. كأننا صكينا باب طق. الصوت هذا يسمونه الاس واحد. طيب الاس واحد هذا ما قلنا انه بيجينج اوف سيستول، الاستعداد للتحضير. تمام. السيستول ايشو اللي هو الكونتراكشن للفنتريكل. طيب فانا الحين ابى احضر للكونتراكشن، اقفل ايش؟ اقفل الفالفات العلويه. تمام. فقالوا ايش التعريف للساوند واحد؟ اللي هو كلوجر للترايكاسبيد والمايترال فالف. حلو. طيب عشان يصير فيه ventricle contraction اللي هذه. طيب عشان يكون في توضيح أكثر، تقفل الصمامات العلوية اللي هي فوق هذه وهذه. تمام. عشان الدم ما يرجع، وعشان البطينات تضخ الدم. عشان الدم ما يرجع، ممكن سألكم سؤال ليش تقفل؟ عشان الدم ما يرجع، وعشان البطينات هي الفنتريكل تضخ الدم للأورتيك والبلمنري آرتي. يعني البلمنري آرتي اللي يضخها يسوي اكسشينج في اللنج، والأورتيك يروح للجسم كامل. طيب والأورتيك والبلمنري فالف يكونون مفتوحين، اللي هو هذا وهذا. الأورتيك فالف اللي هنا والبلمنري فالف اللي هنا لازم يكونوا مفتوحين. حلو. عشان ايش؟ يمشي الدم. فايش تعريف الاس واحد؟ الاس واحد هو هو بيجن اوف
السيستول أو prepare to الcontraction. by what? by close to a tricuspid and the mitral valve and open to البلمنري and aortic valve.